الاموره ديالي. وفيق بركة من الناس. يلا ونوض من العجز، نوض من الفشوش، يلا نوض. ماريا نوض نوض. الله يهديك، واش هكذا الناس كيقولوا صباح الخير؟ صباح الخير تيكون بعدا باقي الصباح، راه العشية هادي مسا الخير. 10 ساعة. انت زعما علاش كتسول على الساعة؟ اش تابعك؟ ماشي واش خرت؟ شخرت. والله ما خليتيني الناس. انا بلاتي عندك تخرج من الفراش نجيب لك شي حاجة تلبسها. يا بزاف. صافي خليني نلبس بوحدي. خليني نلبسك. مالك كدير لي بحال شي دري صغير؟ وراك دري صغير زعما كبرتي. اي اللي خلات امي غتكمل عليا انت. سي ماريا، عرفتي شنو؟ حلمت بلي تزاد عندنا وليد. رقية، صباح الخير الحاجة. صباح الخير. طلعي صبي الفطور دغيا وعيطي لعمر يفطر. النهار طلع. كون غير مشيتي معايا عنده. دابا نقول الحاجة تمشي معاك. العيالات كلهم كيمشيو معاهم رجالهم، غير انا اللي كنمشي بوحدي. وماريا عاوتاني هذا الموضوع؟ سمحي لي دابا يحال الله. زيد تفطر. ماريا، ماريا. نعم رقية. قول سي عمر يهبط يفطر مع الحاجة. ها هو جاي. يلا نهبطو نفطرو معاها. وهذا ماشي فطور؟ والله يهديك يا ماريا، عاوتاني غتقلق، غتقول لك ما رضيتيش تفطري معاها. غير سير انت، انا غادي نفطر غير هنا. صباح الخير امي. صباح الخير. اش هاد القميجه؟ ضربك البرد. صباح الخير. الله يرضي عليك. خذ. ايوا واش هاد الحالة هادي؟ واش اللي باغي يدير الطايله يبقى ناعس على هاد الوقت؟ وانا فقت كاع، الحركة راه عيانه. يا جمع راسك وكون راجل، ديك الدبره ما بقى ليا فيها انا ما يدار. واش بغيتي ندير؟ ما دير شي مشروع، دير شي حاجة اللي تدخل لك الفلوس وتعود عليك بالرباح. وبحالاش؟ اللي كان عطا الله الخير. واش انا وليدي غندخل عليك؟ واخ. مراتك مالها ما رضياش تفطر معانا؟ لا راه غير كتوجد راسها، غتمشي تشوف الطبيب. عاوتاني الطبيب؟ بركة تضيع الوقت وتضيع الفلوس. انا ولاد الولاد كتبان ليا هاد الدار بحال شي صحراء بلا ولاد. لا لا امي طويل عمرك. ولكن انا وليدي راني بغيت نشوف وليداتك قبل ما نموت. الله يرضي عليك وليدي، الله يرضي عليك وليدي. دابا يجيب الله. الحاج بخير، السلام عليكم. الله يبارك فيك. اصبح زين هذا السي عمر. نسيت. اش من صباح، والله الا كان غير هكذا الواحد يجلس في دارو حسن. اودي هو في الحق ملي ولا الذهب كيتكرا اش بقى؟ ماشي غير كيتكرا، دابا حتى الا جات شي وحده وبغات تشري تسخسخك وفي الاخر تقول لك الله يرحم والدين كريدي عليا، وخذ من عندها la carte وبقى قلب عليها فين ساكنة. علاش اللي ما ديرش بكلام الوالدة وتهنى مع راسك؟ خويا ما نقدرش، هذه حرفتي. ودابا انت غتقدر تبدل الثوب واخا تبغي ما تعرفش. وراه حنا خص الواحد دائما يفكر قبل ما يدير حتى شي حاجة. واخا الوالدة ضاغطة عليا. عندك الحق. بلاتي ها واقيلا نخليك مع واحد ال client وانا نجيب لك شي براد ديال اتاي. يلاه يلا والله يجيب التيسير. امين. السلام عليكم. مرحبا. الله يخليك واحد الحاجة فين كتجيبها؟ مرحبا. فين هي؟ هادي ولا اللي حداها؟ اللي حداها. ديال الخميسه؟ الخميسه. ما عندي ما نسالك، عندك الضوء. عندي وحده اخرى مخبيها احسن من هادي، بعت منها واحد جوج. الخير امي. دايرة على السلامة. الله يسلمك. دخلتي في السي باقا كتخلي الباب محلول. وانتي باقي ما عيتي من هذا الدواء؟ ايوا هادشي اللي كتب عليا الله. راه باقي عندي عينيه وكنشوف مزيان الحمد لله. البارح شكروا ليا واحد السيدة عشابه ومشيت عندها، عطاتني شي عشوب جبتهم على قبل كبنيتي. لا امي انا بارك عليا غير الطبيب نتبعو ونشوف. لو بقيت تابعه الطبا راه لا نقضاو لك شي حاجة، راه غير خسران الفلوس. عندك شي اخبار على با؟ اش غندير بخبار؟ اش بيني وبينو؟ بينك وبينو انا وخويا علي. فكرتيني في خوك علي، يحمد الله من اللي حرق وتزوج بقاوريه تهنيت عليه. يا انت تبارك الله وصلى على النبي تزوجتي براجل ممسك عليه الله، تاتي تهنيت عليك. ايوا وانا اش باقي بيني وبين هاد باك؟ الناس كيتفرجوا في الكورة وغادي يربحوا. كتخلق والله كثير. بابا بغيت نهضر معاك في شي حاجة. وصل مع السي عمر. لاباس؟ هذه ليلى بنتي. تبارك الله كبرات. مرحبا. سير بنيتي انا جاي. واخا. شحال هادي ما جات عندك؟ لا ما كتجيش. عقلها صغيرة. لا ما كتجيش هنا، غير الدار المدرسة الدار المدرسة. ياك ما ديك العقلية اللي كتشد على البنت في الدار. لا لا هي مقابله غير القراية ديالها وما كت ما عندهاش داكشي ديال لا هنا لا هنا. واش يسير؟ ماشي. واش درتي؟ مشيت كنقلب على خدمة. واش شحال من صباط قطعتي على قبل هاد الخدمة وباقا ما لقيتيش؟ اليوم لقيت. اليوم مبروك. واحد الشركة خصو محاسب وعجبهم الحال من عرفوا عندي la licence في الاقتصاد، ولكن با هذيك السيد اللي دار معنا l'entretien طلب ليا 2 مليون. شنو؟ خاصها تعرف با تسلفهم، ما تخليش هاد الفرصة تضيع مني. منين غتسلفوا؟ ومنين انا غادي نردهم؟ ياك ما بغيتيني نمشي ندير دابا نسرق انايا. الله يخليك با، لازم ما تدبروا ليا فيهم ولا هاد البلاصة غطير. غطير؟ واه 2 مليون بقينا حنا تما ناكلو. وزيدوا الا بغيتي تخدمي اجي هنا، ها المحل ديال باك، عاونيني انا محتاج من يخدم معايا. مزيان تبارك الله 2 مليون. ايوا قري انت في الاخر 2 مليون. انا خدمي معايا ما تعطيني حتى ريال. الله يعاونك با. اسمحي لي نسيت السوارت. غنضرا. اش قال لك الطبيب؟ عطاني الدواء وقال لي ندير شي تحاليل. ايوا الله الله ما عرفتي كل خير على يد الطبيب. يا ربي امين. دوزي هذيك انت عاوزه تكملي شغالك وبركة من الهضرة الخاويه. ايوا شنو درتي؟ اش قال لك الطبيب تا هو؟ قال لي عندي غير البرد وعطاني شي دواء غادي نجربو ونشوف. ايوا كاع هاد الدواء اللي درتي اشنو دار لك؟ اش قدالك؟ راك عاقرة بنيتي، راه ما كتولديش. واش بغيتي تبقاي تضيعي في فلوسك وفي الوقت؟ ايوا هادشي اللي عطاني الله، ما عندي ما ندير. ايوا هادشي اللي خاسرة. اش خاسرة انت؟ ما خاسرة والو، نادي هو الخاسر. شوفي غادي نقول لك واحد الكلمة ما تسمعيش ليها وما تديهاش فيها. فين عمر كان كلامها حلو وكيدخل القلب. شوفي انا شنو دايرة ليا بالحق، انا والله ما سمح في حقي، عارفه ليها. انت ماشي بحال رقيه، انت الا مبقاش عاجبك الحال تقدري تقلبي على دار اخرى تخدمي فيها، اما انا شنو غندير؟ اش غادي نقول لك اختي؟ الله يجعل ربي ياخذ فيها الحق. هادشي اللي غادي نقول لك. مالها؟ اش بغات العقروشه؟ باغا تقدد بعدا عيالات الولد بحالك انت ما بقاوش. ظريفة كتحترميها، كتحترمي ولدها، كلام العيب ما كيخرجش من فمك. مالها؟ فين باقا شي مرت الولد بحالك انت؟ سنتيه هي ما عندها ما دير بهاد الهضرة كاملة، هي باغية غير الولاد. ما نكذبش عليك رقيه، خفت غير لما نولدش نمشيو نجيبو شي مرا تدي ليا راجلي. زدتي عند باك الحانوت؟ انا كنهضر معاك. مشيت في العود باش يعاوني ودبر لي على الفلوس. باش ما الفلوس؟ باش تكتب لي الخدمة. سخسخني وقال لك انا لا، بغاني نمشي نوقف في المحل نبيع ونشري في بلاصتو. ايوا عنده الحق. ياك امي، دابا انا عندي la licence في الاقتصاد وبغيتوني نمشي نحضر ليه الحانوت. فضحتينا بنيتي بهاد la licence، ولوفات هما راه عندهم هذيك الورقة وغير حاطينها كتغمل. هو بارك عليا من الفشوش. ماريا ما قلتليش على الطبيب؟ هذا باين عليه طبيب مزيان. والله يجيب لي يدي الفرج يا ربي امين. عرفتي شنو عمر؟ اليوم مشيت عند الطبيب تلقيت واحد المراة. عرفتي اش قالت لي؟ قالت لي بلي راجل حتى هو مشى شي طبيب ديال الرجال. تخيل لقى المشكل عنده. ولكن انا ما عندي علاش ندوز. وما عرفتي راسك ما عندك علاش تدوز. العيب ماشي فيا انا. ماريا ما كانش قصدي. خرجي داكشي اللي في قلبك. جلسي جلسي. ماريا والله ما كاين اللي هز لك الهم قدي انا. حتى انا راه باغي هاد الولاد غير على قبلك. وانا ما طلبت لك والو. وزيدون ماشي انت اول ولا اخر مرة اللي ربي ما كيعطيهاش الولاد. الحمد لله. غير انت نساي. نسى؟ وانا نسيت. الحاجة غتنسى؟ ماريا. نعم. قول لعمر يتكلم الحاجة. ها هو جاي. نتكلم. امي عيطي ليا. نعستي؟ لا مازال. صحابك نعستي؟ ما جاوبتينيش. علاش؟ ماريا هاد لقيتيها كتعاود ليا، كانت اليوم شافت الطبيب عطاها عاوتاني دير شي تحاليل، الله وعسى. ها وليدي، هذيك المرة راه ما كتولدش، هذيك المرة راه عاقرة. واش عرفتي عاقرة؟ انا لا سحفتيني تزوج. كيفاش؟ نتزوج؟ كيفاش نتزوج؟ على ما لا فيها العيب. الله ودي، هذيك مراتي كيخصني شوية نصبر معاها، وفوق هادشي عاد لقى الطبيب وان شاء الله غدير التحاليل ويكون خير وما نقطعوش ليا سامي. علاه كاع هاد السنين اللي دازت وما تقطعش لياس؟ كاع هاد الفلوس كلها اللي خسرتي وهاد الاطباء اللي شفتي وما تقطعش لياس؟ راك وليدي زايد وكتكبر. يا سيدي واش بغيت قبلة الريكه؟ هضر لها بنات الناس، انا اللي خسر لك. لا امي انا سي عمر واحد السيد بغاك في التليفون. الو مساء الخير، مشرفين سي سعد. ها؟ لا اسمح لي، انا عندي المحلات اللي كناخذ معاهم السلعة ديالي. لا ما كاين مشكل، انت عارفو. الله ودي دوز عندي المحل في القيصريه. الله يعاونك، سلام سيدي. ما تصبح على خير. يا ما شفتينيش. واخا حتى من بعد. كيفاش حتى من بعد؟ كيتسنى. شفت البنت لصقتيها في الحانوت وليتي خطيبه تتجمع في الخبارات. صافي ارتحيتي؟ واش اللي عند الدراري يعرف الراحة؟ الله يهديك السي. لا والو اخويا، الدراري راه زينت الدنيا، سولني انا. ايه ولكن راه ما كترتاح اخويا حتى تزوج البنات عاد تهنى مع راسك. والله يجيب لها شي ولد الناس. اللهم امين. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي عمر. ياسين انا سعد اللي عيطت لك في التليفون. ايه شرفين اخويا، لاباس عليك؟ الحمد لله. بخير. تفضل. لا انا زربان شي شوية، يمكن نشوفك واحد جوج دقائق؟ واخا تفضل. شكرا. باش ما تقديناش محل اخر. هو تبارك الله عليك. هاكا لالا. شكرا. بسلامه. الصحة. نعطيك الصحة لالا. بسلامه. الله يعاونكم. تبارك الله عليك. كون عرفتك بحال هكا كون جبتك شحال غادي تبيعي وتشري معايا. بلا ما نوصل. كون هاني. يلا الله يعاونك. الله يعاونك. تليفون بيناتنا. واخا سيدي. سي عمر شكون هو داك خويا؟ جلس. هذا واحد السيد اتصل بيا البارح اسمه سعد، قال لي عندهم شي معمل ديال الصياغة كياخذوا الذهب ويعاودوا يروجوا ليه. ولكن عندك الذهب يكون مسروق ويذوبوه ويعاودوا فيه البيع. وياك عمر. لا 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 ما كنظنش مسروق، يمكن غيجيبوه من برا ولا رخيص، المهم كيعاودوا يزوقوه ويعاودوا يبيعوه بثمن مزيان. ايوا هي ما هي مهرب ولا مسروق و4 سنين ديال الحبس هذيك. انت صاحبي ما تفيش عنا السوق راه هكذا باش نمشي. شوف انا غنشري من عندهم ثمن ونبيعو بثمن ويجيب الله الفضل. ايوا الا حصلتي تودي؟ لا الا حصلت غنقول لهم ما كنتش عارف وانا غير شريتو بحال هكذا. اجي دخل معايا شريك. ها؟ خوع. رقية. رقيه رقيه. نعم الحاجة. نعم. زيدي زياد شدي في الثلاجة هكا ودير. بسم الله. مشات مريم؟ خرجات مشات دير التحاليل اللي عطاها الطبيب. ايوا صافي، هادشي فاش حد كاع. والله الا عطاها الله، غير قد داك الولد عندي نيه وسيره كتلعب فيه كيف بغات، وهو تابعها وحل فمو كيطبع. واخا عطاك الله بنتي. شفتك كاع ما خرجتي مع صحابك هاد الليلة؟ ما فيها ما نخرج، حاسس براسي ماشي هو هذاك. ماشي هو هذاك؟ صحاب لي زعما غتقول لي بغيت نوقع معاك هاد الليلة. وراه هادشي اللي بغيت نقول، غير كان كتعرفيني خضر ما كنعرفش نهضر. مالك؟ والو، غير خايفة شوية من النتيجة ديال التحاليل. علاش؟ شاكه في شي حاجة؟ قلبي مقبوط عليا. ما عندناش تخافي، دابا يفرج الله. يا ربي. عمر عطيني يديك. يمنى ولا يسرى؟ يمنى. دير معايا العهد. شنو؟ العهد. وعلاش؟ دير معايا العهد، عمرك ما تخوني ولا تفرط فيا. على مالي انا كنخونك؟ هو صافي دير معايا العهد عمر، الله يخليك دير ليا خاطري. ماريا مالك اللي كتفكري بحالك بحال الرقية؟ نعلي الشيطان، برك من الوسواس، نعسي وارتاحي شوية. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يلا نعس، تصبح على خير. تصبح على خير. السلام عليكم. وعليكم السلام. أكل الله. خلينا تبين. شحال من طبيب شفتي قبل ما تجي لعندي؟ بلا حساب. الطبيب اللي كانوا كيقولوا لي عليك كنمشي عنده. واش كانوا كيقولوا لك؟ كل واحد اش كان كيقول. كاين اللي قال لي عندي البرد، كاين اللي قال لي عندي شي ميكروب في الوالطه، وهاد الساعة باقي حتى شي حد ما قال لي ندير شي عملية. ما خصكش العملية. العيالات اللي ما كيولدوش ماشي كلهم بحال بحال، كل وحده والسبب ديالها. وانا شنو خاصني ندير باش نولد؟ ما عندك ما ديري. الولاد ما تيجيوش الدواء والعملية، الله اللي تيبغي يرزق كيرزق. وهذه نصيحة مني لك بنتي باش ما تبقايش تبدلي فلوسك. عناصرها في هيئة تابعة للحكومة. اشنو قلتي؟ الغالبية العظمى من هذه القوات في العراق والتي تقدر بحوالي 200,000 شخص مسلح. انت راك ما غادي لا تطلقها ولا تفرط فيها أو تندمج مع إحدى قوات الأمن التابعة للدولة مثل القوات المسلحة. حقا راك غتعطي ليها وغتبقى عايشة معنا كيف ما كانت. الداخلي لحكومة إقليم كردستان. ودوي معايا غنبقى نهضر بوحدي. عمي الزواج راه ماشي شي حاجة سهلة، لا عليا ولا على ماريا. على مال الزواج ولدي عيب ولا حرام، راك راجل والشرع راه عطاك ربعه. وماريا الا كانت كتبغيك وكتبغي لك الخير راه ما غاديش تقلق من هذا الزواج. ماريا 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 خلي ماريا. ابشي ابشي ماريا ماريا حلي حلي ماريا. حلي خلاص ما عرفتي فيه تتي. ماريا هذاك السي عمر لقيته مع الحاج، حتى هو غيولي client عندنا. ايوا دابا ملي وقفتي على رجليك برد لي قلبي في الحاجة وولدها. انا ما غنتفارق معاه تنبيع له حوايجو اللي فوق ظهرو، وهذيك مو اللي حاضنا عليه فحال شي وليد صغير غنحرق ليها قلبها ان شاء الله. هكذا نبغيك، فرجني في هذيك اللفعه. امي انا كنحس بحال الا هذاك عمر خويا، انت اللي قلتي لي بلي با كان كيعرفها غير هي. باك ملي كان كيعرفها كان عندها الولد وكانت دازت عليها في البارات هي ومليكه. اسمع ولدي، خوي راسك من هذا الشيء ورجع رزق باك اللي داتو لينا هذيك الشيخه. اسمع سعد راه شكرك ليا وانا كنثيق في الاختيار ديالك، ولكن انت خصك تكون راجل. عمر الحاج بغيت الله فيك، باغي يعاونك ما خصكش تحشمنا. لا تهنى ان شاء الله ما غادي يكون لا حشومه ولا والو. يعني الله خصك ديرها تطبقها بالحرف. عزيزي كون هاني، راه كتهضروا مع الرجال. هاي مالك قول ليه، يلا قول ليه. وجيني راجل ونص ولا جا راجل ونص. الراجل ونص الكلمة ديالو ما كطيحش الارض. شتي مالك كتعاوني مزيان. ايوا ايوا. فين غادا بديك الباليزه؟ ما غاديش نتسناكم تدخلوا عليا الضره. وسيري سيري تجلسي، هادي راه غير هضره زايدة، راه ما عندك فين تمشي. غادي نمشي لدارنا، حتى انا عندي با وامي. وسمعيني بعدا اش غادي نقول لك، وديك الساعة ديري اللي عجبك. دخلي شوفي ولدك البارح كيفاش رجع، تلف بيناتنا وبقى عارفين وحده فينا يدير لها الخاطر. ايوا بنتي، المراة الا كانت عارفه راسها عاقرة ما كتقلقش الا راجلها تزوج، بالعكس كتمشي هي تخطب ليه، ما تخليش بلا تريكه. مشيتي وسيري تتفشي. ماريا صباح الخير. صباح الخير عميتي. جاية بباليزتك مالك؟ شي بس ما كاين. قولي لي علاش جاية بالباليزه؟ ولا ما تخايش. قولي ويلي الباليزه وما ندخلها. اتناقرت شوية مع الحاجات الصباح. وعلاش؟ قالت باغا تزوج عمر. ولا جيتي للحق ما قالت عيب. راجلي هذاك امي، وهي ما عندهاش الحق تقول لي تزوج. اش ذنبي ما كنتش كنولد؟ داكشي ديال الله بنيتي، انت اللي خصك تكوني بعقلك. شحال من راجل تزوج على مرتو على قبل الوليدات، شي بعدا هو اللي كون ما بغاش يتزوج والله غير لا سمعنا لمو ولا لحتى شي واحد. الا دارها عمر حارت العيشة بيناتنا. ايوا الا طلقتي فين غادي تمشي تعيشي؟ غادي تجي تعيشي معايا هنا في هذا البيت؟ شوفي حالتي كي دايرة، ها؟ ولا غادي تمشي تعيشي مع باك اللي كل ليلة سهران والقصير؟ عمر الا تزوج عليا نحماق. الله ينجيك بنيتي، الله ينجيك حبيبتي، الله ينجيك. غير الا بغيتي ديري الحمق في راسك صبري، دابا يفوت هادشي بنيتي، صبري عطيك الرضا، صبري. الحاجة ما قالتش العيب، انا بعدا منك ما نخسرش لا خاطر. المهدي واش ندير الخاطر لامي ونخسر الخاطر لمراتي؟ وتبقى بلا ولاد؟ خاصك وليدات. شي دابا انا كون كانت عندي بحال الوالدة مسكينه عندك، عطيك رزقها تصرف فيه كيف بغيتي. نتزوج بربعه نطلق بربعه. يا ودي تزوج والله العظيم. واش انت قديتي حتى على هذيك اللي عندك؟ راه ماشي ساهل. كيفاش تزوج على مراة وانت ما شتي ما عندها غير الخير، وفي الاخر حيت صوت ما كتولدش تلوحها. وشكون اللي قال لك لوحها؟ وراه هو هذاك. هذاك السيد اللي كان، هذاك السيد صاحبك اللي سعد. ايه هذا مالو؟ اش درتي معاه؟ خويا راه معاه داير نيت، غادي مزيان، غير دعي معنا يكمل الله بخير. والسلعه عندو منين يجيبها؟ كاينه واحد السيد اسمه الحاج صاحبو، هو اللي كيعطينا كلشي. يا والله يكمل بخير. امين يا رب. خويا الله يعاونك. صافي صافي غير سير، عا سير سير. تترفح تترفح. هادشي بزاف، غادي تخلص غير جوج واللي بقى حتى من بعد. ولكن حتى هاد جوج راه ما عنديش الثمن ديالهم. عمر ما كاين حتى شي مشكل، حنا غادي نصبروا معاك، غير ما تعطلش علينا عمر. ومن واحد يومين انا نعيط لك في التليفون. ولا ما تباعش هادشي؟ السلعة غادي تبيعها وغتخصك. غيكون راجل. اتحكم عليا اترمي هنا رمية الكلاب لحد ما اموت. صافي جيتي. بلاش حد يجيب سيرة للداليا اننا هنا. يا حلوة عبد الهادي عيني منك عبد الهادي بيقول لك. مي بسم الله. شنو هادشي؟ الكرا ديال العمارة. خلصوا كلهم؟ كلهم، بقى غير هذاك الأستاذ مسكين طلبني قال لي نصبروا عليه حتى الشهر الماجي. ما كاين باس. وبالنسبة لهذاك الكراي الجديد راه دويت مع صحاب الضو، غدا إن شاء الله يركبوا له المكانة. غدا؟ صافي. صافي الله يرضي عليك. ما خصك والو؟ لا خصني حتى حاجة، الله يرضي عليك. عمر مالك؟ المهم ما جاوبتينيش. علاش غنجاوبك؟ الفلوس ديال السلعة. واش انت متيقن بلي هذاك الراجل معقول؟ راجل مزيان الله يعمرها دار، راه هو اللي تيق فيا وعاطيني السلعة ديالو. والسلعه كي دايرة؟ امي السلعة راه مزيانه وكل شيء راه كيبغيها. واش متيقن بلي هاد السلعة ما غتبقاش حاصلك في راسك؟ بالعكس غادي تطير وغنربحوا موراها الفلوس الكبيرة. واخا دابا نشوف، دابا نشوف. كيفاش دابا نشوف؟ واش ايه ولا عاد غادي تشوفي؟ واش انا واخا ولا غادي نشوف امي؟ انت ما بغيتيش تبدل كيف وليتي صغير كيف دابا؟ امي راه مولا داير معاهم يومين. واخا واخا. ليلى. نعم ابا انا جاية. صافي بنيتي اليوم ما تمشيش للحانوت. صافي عفا الله وتابع ليا بحال داكشي. ها ماما كتحكي لك. يا انا مشيت. الله يعاونك. سلام. وفرحي وسعدي ليا اليوم ونهار كبير هذا. وسيري بدلي ولبسي لي دوك الحويجات الزوينين، راهم جايين لنا شي ناس. الناس؟ شكون هاد الناس؟ عمر صاحب باك جاي يخطبك. مبروك على بنتي. الا كنتي كتبغيني غادي تمشي معايا عند العدول وتقول لهم بلي انت موافقة. هذا كلام كون كان حاجة. هذا القانون. وإلا ما بغيتش؟ إلا ما بغيتيش القاضي غادي يخيرك ما بين جوج الحوايج، يا توافقي ولاش؟ كمل مالك سكتي. خوله الطلاق. وقدرتي تقولها؟ واش هذا عمر اللي حدايا؟ انا راه باقي هو انا، عمري ما تبدلت. ولكن هذا ماشي كلام شحال هادي. ماريا انا كنت واضح معاك، كوني نبغي الولاد ما هي لاعب ولا حرام، الزواج حل الله. المهم اللي كاين انا قلتو. اش قلتي؟ هاك الحاج، ها فلوس التسبيق واللي بقى غادي يوجدوا لنا من بعد. كتظن؟ معلوم، دابا يمكننا نثقوا فيه، وراه محتاج السلعة اكثر. وعلاش؟ غادي يتزوج المرة الثانية، خصو يربح الفلوس. رائع. دابا عرفتي شنو خصنا نديرو حنايا؟ كيخصنا نوجدوا ليه السلعة مزيان ونتصلوا به في اقرب وقت. اش دار لك الحاج؟ شنو؟ زوينة هادي بنت المهدي. المهدي اللي حداك عنده المحل في القصريه. هو هذاك عنده بنت هي الكبيرة في خوتها. وانت ما بالك هذا المهدي هذا زعما ما شوفش شي عائلة اللي كتحمر الوجه، وزيد خيرك على خيرهم. امي الحمد لله الخير اللي عندنا مكفينا، وفوق هادشي انا غنزوج بالبنت، اش غندير بالخير اللي عند باها؟ امي وجدي راسك ان شاء الله نهار السبت غنمشيو نخطبو، اتفقت مع باها. شنو؟ ايوا مزيان والله، ما راجل غادي المهدي هو وبنته دغيا يقرقبوا عليك. الحاجة على من قرقبوا؟ سيري قرقبوا عليك ان شاء الله، سيري بعد مني، انت غا كتصنتي عليا الله يغبر لك الشقف. الخريف جات ايام طويلة هاد العام، بحال الليل وبحال النهار. ماريا عمري ما غادي نفرط فيك، فين غادي نلقى شي وحده كتحماق عليا بحالك؟ ماريا ما تصوريش شحال كنبغيك. واش قدرتي تبدل مع السن اللي ما درت لك ولاد؟ عمر تلقى راسك ناس كيتسناو، يلا. بصراحة أنا كنفكر في حاجة، هو أننا ما نديروش العرس، نديرو حفلة صغيرة تجي عائلتك وعائلتي وصلاح النبي. اش قلتي؟ هادشي كتقولو انت عمر حيت فايت متزوج. لا انا راه خصني نفرح براسي. انا ما قلتش العكس، معلوم من حقك تفرحي براسك، ولكن غير خمي معايا، العرس غادي يكلفنا بزاف ديال الفلوس، وهذوك الفلوس يمكننا حنا نستغلوهم وغنديرو علاش؟ باش نغدو الناس. الناس عمرهم ما يترضاو، غيهضروا. الا كان هكذا فلوس العرس ما غنضيعش فيهم. لا ما غتضيعي في حتى شي حاجة، بالعكس الخير امام. بلاتي دابا اليوم ما طلبتي مني والو وانا ما قلت لك والو. بلاتي كي جاوك؟ غزالين والله لا غزالين، واخا كون اختاريتهم راسي. واخا مرة اخرى اختاريهم من راسك. فلوس العرس على فلوس الصداق بغيت تعطيهم ليا نحطهم في الحساب ديالي. علاش ما تيقاش فيا؟ لا ماشي هكذاك، الدنيا والزمان هذا. واخا لالا، واخا قويتي معايا قوة الحسابات، معليش. هاد العروسة ما عندهاش حتى زر جديد تفرشو. وانتي شغلك ديري اش كنقول لك وهنينا من الهضرة. وانتي شوفي هذا راه ديال ماريا. ولا ماشي شغلك، وين مصيبة هادي. فين غادا؟ غادا نمشي عند ام ندوز عند هاد الليلة. واش تسطيتي ولا مالك؟ دابا راه بحال كتقولي ليها ديري في الدار ما بغيتي. هذيك الدار راها دارك. كاين ليلة باللي عطيتيها الراجل وانت راضية. هاد الليلة دوز باش من عطا الله. 7 ايام ديال مشماش ما كدومش. شوفي نقول لك، راهم موظفات وغزالات وما فاقوا بريوسهم حتى تزوجوا عليهم رجالاتهم. عاد انت اللي درويشه وبنت ناس دراوش. مالك اش خاصك؟ زينة وقهره راسك، ضحكي نشطي تهلاي في راسك تفركسي، مالك؟ شوفي هاد الوقت راه ما بغاتش حدير راسو الظرافه. شتي هذيك الضره اللي جابوا ليك بردكي عليها تصديبها قبل ما تعشى بك. الله يهديك، رجعي لبيتك. زيد زيد معليش. تزوج عاوتاني. دخلوا الفلوس وزاخ. ايوا النملة ملي كيبغي يعذبها سيدي ربي كيدير لها الجنحين. وخليه يطير ويتبرع. نهار غادي يحصل غادي نمشيو في كنازتو. ايوا انا بعدا كاع ما كيهمني هذاك الفريخ. مو الشيخه اللي خدات الورث ديال ولادي هي اللي كنتمنى النهار امتى يجي باش نتفرج فيها. بحال هادو هما اللي كتجي معاهم. جوج العيالات. ايوا انت مالك، شنو خاصك؟ خلي حتى نكملوا هذا المشكل، والعروسه المخيره هي ديالك. شنو زعما غتزوجيني؟ ياك ما حط عينك على شي وحده. زيد. جلس سي مهدي. هادشي هادي هي السلعة اللي خديت من عند هذاك سعد صاحبنا. مزيان. عرفتي اش عيط لك؟ ايه سي مهدي، حنا دابا ماشي غير صحاب، حنا تناسبنا وشاركنا الماء والطعام. وهادشي ما فيهش شك السي عمر، وعارفك شوية انت مزير، هذاك الشيء بغيت نقترح عليك واش تدخل معايا شريك. واش غادي نقول لك السي عمر، انت تسيبي ما تبغيش ليا المضرة اسيدي، فين ما حطيتي رجليك انا معاك. الله يكمل بخير. الله يكمل. صلاح تبارك الله عليك. حل حل. خير. مريم قلت لك صباح الخير. صباح الخير. هاي التفركيسه ما بقيتيش ساهله العفريته. ايوا هادشي دايرين شحال هادي مالك؟ مرة كيره مرة كحيله. عرفتي الا شافك عمر بحال هكذا غيسلت على العروسة ويبقى معاك انت هكا. بقاي ديما مالك. فين اللي مونتي نبقى نتسنى عام؟ وتحليقه هادي واتاتك والله الا حستك. شتي بعدا العيالات جبدوك وليتي كدوري براسك. ايوا شنو ما وريتي انت الزواق؟ كون كان بنيتي الزواق ينفع، كون راه نفعك انت قلبتي على راجل وهنيتينا متبرقيق. ويلي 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 شكون دافك يا المكحله عويناتها بالليل. فتلقي راسك بركة من الهضرة والتبرقيق. تقصى شوف لسانه العقروشه داير بحال الموس. شتي بحال شوف لسانه هادي انا كاع ما كيهموني. كون كانت مرانيت ومتقيه الله كاع ما تقول بحال هاد الهضرة. عندها الحق تقول اللي بغات. الكرش اللي ما كتولدش كتجيب الدل. الله يهديك. كان غدا انت بالك بالفرق. ليلى وصيفطها لامها. ولا حنا ليلى غادي نبداو نصيفط على دارنا. ما دارنا؟ كنتي تشاوري معايا. بنت عمر شحال كنتي ديالك القفه؟ اجي لهنا طلعي لي القفه. هبطي عليك القفه. راه قلت ليك طلعي القفه. ايوا انا قلت ليك هبطي عليك القفه، وانا غادي نقول لكم بجوج ها القفه، انا عييت من القفه واتفقوا بعضياتكم واش نطلع القفه ولا نهبط القفه. ايوا طلعي القفه هي اللي ما تعاودش القفه. رقية، رقية، فين مشاو هادو؟ كل وحده سد عليها في بيتها. شحال هي الضو؟ اجي، علاش اش وقع؟ الله اعلم، انا ما فاهمه والو. مساء الخير. ما لقيت الظلام. كي دوزتي النهار؟ مزيان. مالك؟ ليلى مالك؟ ما مالنيش. كيفاش ما مالكش؟ شوف فيا وعينك حمر كتقولي ما ماليش. اش وقع؟ والو، غير مع الحاجة. مالها؟ والو، غير مرمدت بيا الارض. وعلاش؟ والو، غير قبلت قبل نصيفطها غير لدارنا. وهي مالها؟ هي ماشي شغلها. ياك انا ليلى من نهار الاول قلت لك مرحبا بك هادي دارك، ما تصوري مع حتى شي حد، تصرفي كيف بغيتي. واش قلتها لك ولا ما قلتها لكش؟ اش يقول عليها هي؟ انا بغيت نعرف شكون كيحكم في هاد الدار، انت ولا هي؟ صافي مسحها فيا. هاد المرة غنشري التقديه بالزايد، دير لداركم اللي بغيتي. هي المهم ما ديهاش عليها، بالعكس انت راه عزيزه عليها، ما تصوريش شحال مسكينه كتبقى تشكر فيك. وانا على الشيطان الله نحلو يخزيه. على اي على وجه امك والخير اللي عامله فيا ما تضرب حسبه وغير عول عليا. بقى لوالدي غير الزواج. وشكون بعدا؟ كون غير شي عروسه كتحمر الوجه. اللي سمعك يقول عمر تزوج عليك انتي. سول امك تعاود لك على ما دوزو عليا انا وياها بسبب هذاك الكنس امو. مليكة عيطتي لمراتو؟ مازال. هاك عيط لها وقول لها داكشي اللي اتفقنا عليه. الو، مساء الخير. ايه مرياتي. مليكة جارتكم. الله يبارك فيك. الحمد لله، الله يطول عمرك. ايوا غير عندي شي خبار بغيت نقولو لك. الله يسمعنا خير. تجي عندي انتي للدار؟ واخا، بالسلامة. الله يهنيك. صافي عندي مسا. كي دايرة امي؟ لاباس بنتي. كي داير با؟ لاباس عليه؟ الحمد لله. انت بخير؟ الحمد لله. توحشتكم يا امي. دابا تجي ان شاء الله. فين هي لاله الحاجة؟ عيطي لها تشرب معنا شي كويس داتاي. الحاجة لا بغات تشرب اتاي غتهبط ليه، ما محتاجيش نعيطوا ليها. اسمع بنتي، راجلك راه جا تشكى لباك من مو، قال ليه راه ديما كدابز معاك، وداك الشيء علاش جيت انايا نشوف حال كي داير معاهم. تخافيش عليا امي، وقت ما بغيتي تشوفيني اجي مرحبا بك. وعمر راه ديما تيوصلني نتهلا فيكم. الله يعطيه الخير. ولكني غادي نوصيك واحد الوصية، اعطي الحاجة بالثقة، الله يرضي على بنتي. قولي لي كي دايرة مع الشركة ديالك؟ الشركة؟ لا انا عندي الشركة يا امي، تيراها بكما ما تقتل ما تحي. ايوا سمعي، قال لك دوز على الواد الهرهوري لا دوز على الواد السكوتي. جتا ما ولات عاخي طيبتي علينا، مال ما بعدش في دارها. ما فيها باس الا جيت عند امها، ماشي بحال امي مسكينه انا اللي امك حنا جارين عليها. امك مرحبا بها في اي وقت، بحال امك بحال امك هذيك السامة. ماريا كتعرض عليك العالية. العالية مالها عندها العرس؟ لا، قالت لي قول لماريا تهبط تشرب معنا اتاي. انا ما عنديش فم اتاي. وانا قالت لي ماريا الحاجة، ما قالتش لي انت. واخا لاله في عشنا وين الشنا. مزيان والله الا مزيان. انا غادي نوريها اتاي دابا، غادي نشربها اتاي من داك الشرفاع. بركة تفيد لي في البراد. واخا هيا غتشوف هاتي. حشومه عليك يا رقيه اختي، كتجبدي الصداع. انا بغيت غير نصاحبها. ايوا الحاجة راه عيب تقولي كاع بحال هاد الكلام. ايوا ديري غير على وجهي انا شوية، والله يخليك الا ما ديري شوية عقلك. ندير عقلي؟ انا بحال هذيك خلو العقل، بحال هذيك كيخرجوا العقل بحال هادي. لا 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 لا، انت عقلك خارج من شحال هادي. لا لا طيحي مسبتك عليا. انا خارج لي عقلي. هي دابا انا بنت لك دايعه عقلي. هي دابا انا بنت لك دايعه كنقطع في حوايجي. ها هي اللي بقات لك من الساعة فاش دخلت لها الدار وشي ولدك غيحماق عليا. الله يصونتي النار شاعله فيك. هادشي اللي دايراه ما دارتو حتى الضره. ولدي حماق عليك، على زينك، على كحل عينك، ما حماق حتى على لالاك اللي ما توصليش تطلع حتى داير رجليها. عاد غادي يحماق عليك انت. ها لالا راجل بقات ولدي، ماشي باش ديري فينا ما بغيتي. دايرة هنا ما بغيت، بغيتي انت ولا كرهتي ولا ما عجبك حال. من يجي ولدك شكيني ليه بحال ورطت على راسي. واخا احنا غادي نشوفوا. لا على الشيطان، لا على الشيطان الحاجة، وما تديش عليها الله يخليك. ليلى بدلي ساعة اخرى، واش انت غادي تدي على هادي حشومه؟ كتحب هذيك الدل اللي كانت مزوزه على الاولى غتجي دوزو عليا حتى انا. راك مدلوله بلا بيا، راك مدلوله بلا بيا انا. واش سمعتها بعدا اش كتقول؟ ياك سمعتها اش كتقول من نهار دخلت لهاد الدار وهي شاده معايا الحرب. بركة الحاجة بركة. وانتيا انت زعما مخليه حقك، ياك غا كيجي ولدك وتبقاي تعمري فيه عليا الساعة. غلبتك، غلبتيني. ايوا واخا احنا غادي نشوفوا شكون اللي غلب الاخر. احنا غادي نشوفوا. سكتي بركة من الهضرة وسيري طلعي بيتك يلاه. ليلى الحاجة بحال امك حشومه. ايوا مزيان. الله يرحمها قالت لك. الله يرحمها لاله الحاجة. واخا جلسي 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 وارتاحي شوية. شوفي انت كبيرة وانت مولات العقل، وسامحي شوية في حقك الله يخليك. انت ما مسامحة في حقي على قبل ولدي. دابا تولدوا تعرف بحقهم. بغيت انا. تزوج ما تولدوا. القاعدة في شبه الجزيرة العربية في بيان نسب له اليوم بشن مساء جديدة على مصالح أمريكية وغربية. كاع ما بقيتش الخيرنا في هاد الدار، جلس. هذيك المرأة عندك خصك تطلقها. أنا النهار الأول كنت عارفاها ما تصالحاش ليك، ولكن أنت ما بغيتيش تسمع لكلامي. بلاتي يا امي، اش وقع؟ والو والو، غير كانت معمره بالريد ديالاتي هي وما، قلت مع راسي انا زعما ندير الصواب ونهبط عندهم نشرب معاهم كوز ديالاتي، سخسخاتني قدام اللي سوا واللي ما يسواش. الله ينعل الشيطان. صافي يا امي، مسحها فيا. ها سمحي لي انا غندوي معاها. انت تدوي معاها؟ انت تقدر تحل فمك قدامها؟ انا شتي عييت في القباحه وقلة الادب وما شفتش بحال هذيك المراة. على انا ماريا عمرها هزت في العين. والله يهديك امي، حتى انت شوية قاصحة وما كتوقريهاش امي. انا اللي دايرها بحال بنتي وما كنخلي ما ندير معاها على قبلك. واخ دابا وكان اش بغيتي ندير ليها امي؟ طلقها طلقها قبل ما تحمل ونولي وحيد معاها. نطلقها امي؟ واش انا نبقى غير جوج طلق؟ واش بغيتيني نكون ضحكه د الرجال؟ الولاد المرضيين المحضيين غيطلقوا حتى 20 مرة على قبل مواتهم. وخلا سيدي تتسيطر علينا. سيطرت عليك انت، خلا تسيطر عليا حتى انا. بنتي مسكينه عايشه في الجحيم مع ديك الشطنطه ديال عجوزتها. الله يكون في عونها مسكينه. وخاصك تشوف مع راجلها باش يشوف لها شي حل. بنتك لا راه هي اللي خصها تبرد. جدا هي كاع شي مشاكل مع الحاجة، وبالخصوص في هذا الوقت داخله مع الريال خزيت. انا من النهار الاول ما عجبنيش انا هاد الجواج. وحنا واش دانا لهاد الراجل اسيدي اللي مجوج وولد مو؟ ايوا اللي عطا الله عطاه، ما غاديش نوض نخسر مع صاحبي اللي ولا شريك. وليلى راه ماشي دريه صغيرة تسنانا حنا تنوضو نرجعوا لها حقها. ضرب على راسها حتى هي شوية. كوبي كوبي مناش كثيرتي. شفتك ديما غير بوحدك. مع من بغيتيني نكون؟ كوني مع من بغيتي، غير ما تبقايش بوحدك، راه شي نهار غتحماقي. شهرين هادي وانا في هاد الدار وكلامك باقي قليل معايا. كتخلص عليه الضريبة. كنت انتي وحاجه في السطح كتهضروا وغير شفتوني نتوما تسكتوا، كنتو كتهضروا عليا. لا لا اختي، لا ما كنا كنهضروا عليك، كنا غير كنقيو الزرع. سمعي اش غنقول لك، من الساعة فاش دخلت لهاد الدار وانا بعيدة عليك، ما كنجبدك ما كنقرب لك، ولكن مشيتي حتى غدرتي بيا راني غنقلب معاك على خزيت. اش وصلنا اختي لهاد الهضرة كاملة؟ اسمعي لي انت نقول لك، هادي راها داري قبل ما تكون دارك. دارك؟ كان دارك. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا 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 اهلا. سي عمر، كي داير؟ اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. ونهار كبير هذا اللي زرتيها. انا قلت ندير لك مفاجاة احسن من عيط في التليفون. بارك الله فيك، مرحبا. بارك الله فيك. قول لي عندي لك شي سلعه جديدة. اييه فين هي؟ ما يمكنليش نعطيها لك هنا. علاش؟ اسمع، غادي ندير معاك في ال parking ديال اوتيل عيشه. صافي عرفتو. واخا اين ساعة؟ غنعيط بالليل انايا، فالصون غنعيط في التليفون قبل ما نمشي. واخا ما تشرب شي حاجة غتمشي. لا الله يهديك الله يهديك. لا لا السلام عليكم. تهلا في راسك وليدي، هادشي بقى بيناتنا. واحد الله يعاونك. يلا عمر سلام. سلام. اهلا لاله مليكة، اش اخبارك؟ مرحبا. الله يبارك فيك، لاباس عليك؟ كلشي بخير الحمد لله. الصحة لاباس؟ الحمد لله. كي دايرة مع شي عمل؟ الله يبارك فيك. ايوا الحمد لله. الله يستر الجيران ما كنتشوفوش. ايوا راك عارفه راني ما كنخرج ما والو غير الدار وصافي. سمحي لي داك النهار فيقتك في التليفون في نص الليل، خلعتيني. تفضلي. ياك لاباس؟ اش من خبر بغيتي تقولي ليا؟ ايوا غير حطيها. شكرا. يعني ما كتقلب على مريم؟ ما لقاش في الدار كاملة. علاش؟ فين مشات؟ خرجات. ما قالتلكش فين غادية؟ لا. وشحال هادي باش خرجت؟ من قبيلة وهي خارجه. نساتو في مراتو وولادو، ومن عقوب يسحب الحال سبقاتو جمعات الحصيصه كلها، بغات تحاسب معاه من بعد ما يخرج من الحبس. الزهر اللي عندها مات فيه وبقى ليها كلشي. عندك حسابك راسك راك مزوجه بولد الاصل والمفصل. السر اللي قلت لك ما غينفعك بوالو الا ما كانتش عندك شي حجه صحيحه باش تقدري تهديهم حتى يعطيوك شوية الفلوس باش تقدري تعيشي وتخرجي من هذا الحبس. ومنين غادي تجيب هاد الحجة؟ زمان ملي كانت مأمناني على دارها كنت كندخل عندها، كان عندها واحد البيت فيه خزنه ديال الخشب وعامره بالحجاج. مريم، مريم، اش هاد الوقت؟ وفين كنتي هكذا؟ ماشي مهم فين كنت. مريم، مريم معاك كنهضر، فين كنتي؟ طلقني. اشنو؟ قلت لك طلقني. وعلاش؟ حارت العيشة بيناتنا، من الأحسن تفارقوا. مريم اش كتقولي؟ كتعرفيني ما نقدرش نعيش بلا بيك. بركة من الكذوب، بركة ما تضحك عليا وتضحك على راسك. اللي بيناتنا تهد شحال هادي. لا مريم ما تهدش، بالعكس غير شوية ديال الوقت نوعدك. غير تولد ليلى ولد ولا بنت ونعطيه لك انت تربيه. مريم عطيني الوقت، دابا عاد ولاو عندي الفلوس وغادي نتهلا فيك. انا ما بغيت منك والو، سامحه لك في كل شيء، جوج حوايج اللي طالبه منك، تعطيني براسي وتعطيني شطريب ديال الفلوس باش نعيش. الثمانية وسط إجراءات أمنية مشددة. القمة ستتناول بالأساس مسألة تقليص حجم ديون العراق وخطة الإصلاح الأمريكية في منطقة الشرق الأوسط. ففيما يتعلق بديون العراق يبرز موقفان، الموقف الأول وتتبناه بعض الدول الأوروبية ويقضي بخفض الدين ما بين 60 و 65%، أما الموقف الثاني والذي تدافع عنه بشدة واشنطن فيتمثل في تقليص الديون بنسبة تتراوح ما بين 90 و 95% لإعادة إعمار العراق، علما أن إعادة بناء هذا البلد الذي دمرته الحرب تقدر بنحو 120 مليار دولار. وعلى الساحة العراقية وصلت اليوم أعمال العنف وقتل 3 عراقيين فيما أصيب 12 آخرون في انفجار وقع في المستشفى قد صدرت خطب الجمعة. الله الله امي. الله يقبل. الله يرضي عليك وليدي. شنو هادشي؟ هذا الكنز ديالي. الا مشيت تبعت هادشي اللي بهاد الباليزه غنوليو لاباس علينا، ديك الساعة ما نخدم ما نردم. وعندك رد البال. لا ولا عليك، درت حسابي لكل شيء. المهم عندك شي بلاصة مأمنه فين نخبي هادشي؟ كاينه، تبعني الله يرضي عليك. امي. لا ماشي في البيت. علاش؟ نخاف من الرقية. ولا تخاف من الرقية، زيد زيد زيد. بسم الله. فين؟ الامانة هنا غتخزنها فوق. هاك بلاتي. شوية هاك رداتو. انا ديك ما يوصلهم حد والو. هاد الساروت واحد عند الحاجة. عندك امي راه رزقي كله تما. ويلي. يلا نتعشاو. امي بغيت نهضر معاك. ايه يلا. غير على ماريا. ويلي استغفر الله العظيم. علاش شري لها appartement؟ وعلاش جات هاد ال appartement؟ واش غندير لها امي؟ ما تلاش باغا تعيش معانا، نبزز عليها اللوحة الزنقة. ايوا مزيان. الا ولا كل راجل غادي يطلق مرته يشري لها appartement، على هذا الحساب كاع العيالات يطلقوا. واش تتسطيتي؟ خرج لك العقل؟ واش تقادوا عليك كل وحده كتسحر من جهة؟ امي راه غير كتهضري. كيفاش هكا نهضر؟ بغات تمشي الله يعرضها السلامة، الماء واش طبطق على البحر. ما ملزومش علينا باش ندير لها فين تسكن. ما قداتكش هاد المصيبة اللي جبتي ليا، النهار كله هي كدردك عليا وتفقس فيا. بغيت تزيدني مصيبة اخرى. شوف نقول لك راه والله وتمشي تتكتب ليها مزيان تبارك الله. شد قلة الادب هادي؟ ما تعرفيش تدقي عاد تدخلي. انت اللي هضري معايا واخا غير مرة واحدة في حياتك بالادب. واش كيحسب لك بهاد المسكين ديالك زعما غادي تضحكي على ولدي وتشري لك ال appartement؟ علاش زعما جاتك هاد ال appartement؟ وانت منين جاتك هاد الدار؟ ومنين جاتك العمارة اللي في المدينة؟ ومنين جاوك الفلوس اللي في البنكه؟ وعلاش الديوان يكتب لك كلشي في سميتك قبل ما يدخل الحبس؟ شكون الديواني؟ راك عارفه شكون الديواني. الديواني اللي كان خدام في المطار وحصلوه كيدوز الحشيش وشدوه في الحبس. نسيتيه؟ انا ما كنعرفوش باش ننساه. ولا بغيتي تنكريه كيف ما نكرتي جارتنا مليكة اللي حملت مع ولدك ولا نسيتيها حتى هي؟ من جبت هاد الهضرة هادي؟ نيتي اللي جابت لي هاد الهضرة حتى لعندي. شنو بغيتي تقولي زعما؟ فاش عينك؟ تشري سكاتي. ضحكتيني والله الا ضحكتيني، ظريفة عجيبة مع راسك. وإلا قلت لك انا غلا وعلا ما في خيلك سرجي، شنو غديري؟ غادي ناخذ ديك الحالة المدنية القديمة ديالك والوراق ديال العمارة ونديهم ولاد الديواني اللي نكرتيهم في رزقهم. ايوا كي جاتك هادي؟ غدرتيني الخطارة، غدرتيني. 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 غدرتيني الغدارة ياك. واخا جاتك البرطمة وحتى الفلوس، ولكن يومين عندك بالحساب وما نبقاش نشوف خيرك كده في هاد الدار. يلا خبري. هي اللي ما تعاودش. خبري كماتك. بلاتي نسيتي جلالك. هادو غير خليهم للترقيه تفكريني بيهم. وانتي؟ انا نبقاني ما ندير بجلال. صافي غادي تمشي تسكني بوحدك. انا ديما بوحدي. المرا اللي ما عندها ولاد ما عندها حد. غتسكني مع امك؟ صافي رقي بلا ما تبقاي تسولي وجهزي معايا. عندها الصح، فين غادي تمشي تسكني؟ الا بغيتي تعرفي سولي راجلك يقول لك. ما نحتاج نسول حد، حتى حاجة ما كتخبى، يطول الزمن ولا يقصر. الا مشيتي ما غيبقى عندي على ما نحط الراس. الدار غترجع كحلة بلادك. ماريا كون غير عندي الشيطان ديري فيا الخير، جلسي في دارك. كنت درتي فيا انت الخير كاع ما يوقع هادشي. حاجة. الموت والحياة في الدنيا. مسامحة. السلام عليكم. السلام. دار عمر عندي بادي. يا سيدي. الشرطة تلمي لينا. واخا سيدي. ياك لاباس اسيدي؟ بغينا عمر شريف. اش بغيتو؟ السلام عليكم. السلام. تا هو عمر؟ ايه. تفضل معنا. فين؟ علاش؟ تما وغادي تحرك. كيفاش تما؟ فين غادي يا ولدي؟ اش ما دار ولدي؟ البوليس على الهواء. ولدي عمر، عمر شنو دار؟ ولدي رقية، رقية ولدي. عاد عرفتيها؟ ماشي غير ولدك اللي ضيعتيه، واش نسيتي؟ انتي اللي بقيتي تعاودي تضيعتي يا جونس. حنا قلنا ليه يبيع ويشري فاش ما كان باش يربح الفلوس ولا؟ خوك عمر، خوك فاش ما كان. خويا؟ لا ولدي لا. اش كتقول الولد؟ راه غير كتهترف. عمر يلا نمشيو. يلا ربي كبيرة ولدي. يلا ساعدوا ولدي. طول عمري طول عمري وانا كنتمنى نشوفك طول عمري. هذيك الديواني، وانا الديواني.